بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هدي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام في العشر الأواخر من رمضان. كان النبي صلى الله عليه وسلم كما في أحاديث عائشة ثلاثة تقول: كان يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، ويجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في رمضان. والحديث الثاني للإمام أحمد، قالت عائشة رضي الله عنها: كان الرسول يخلط 20 الأول بصلاة ونوم، فإذا دخلت العشر الأواخر شد المئزر. الحديث الثالث من حديث عائشة رضي الله عنها في الصحيحين، قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر الأواخر يشد المئزر ويوقظ أهله ويحيي ليله. وكل هذا الاجتهاد في العشر الأواخر من رمضان كل طلبا لليلة القدر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن وفق إلى قيام ليلة القدر وحاز على عظيم الأجر، وختم له بالمغفرة والعتق من النيران. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.